qu'il y a de plus important. منذ سنوات عديدة تداول الناس حكايات وأساطير عن سر شهرة الموناليزا، اللوحة الشهيرة للفنان الإيطالي ليوناردو دافنشي. كانت هذه اللوحة تثير الدهشة والتساؤلات، وكانت تتوارى وراء حاجز من الغموض والسرية. ولكن اليوم سأروي لكم قصة مختصرة ومثيرة عن سر شهرة الموناليزا الذي ربما ستكتشفونه لأول مرة. في العام 1503 كان دافنشي العبقري المتعدد المواهب يجلس أمام لوحة فارغة، وكان يعمل بكل حماسة وتفان على إنجاز لوحة لا مثيل لها، تجسد جمال المرأة وغموضها في آن واحد. وهكذا بدأت رحلة إبداعه التي ستهز العالم بعد ذلك. أمضى ليوناردو دافنشي سنوات عديدة في اكتشاف التقنيات الفنية ودراسة العلوم وتحليل الجمال الإنساني، وفي كل لحظة تقدم فيها زادت تحدياته، فقد أراد أن يخلق شيئا خاصا، لوحة لا تقتصر على الأبعاد الفنية العادية. وبينما كان يرسم الموناليزا تلوح في خياله العديد من الأفكار، لم يقتصر اهتمامه على تصوير الشكل الظاهري للمرأة فحسب، بل كان يسعى لنقل روحها وأفكارها وأسرارها إلى اللوحة. فهو أدرك أن الجمال الحقيقي يكمن في الداخل، في الأفكار والمشاعر التي تختبئ خلف القناع الخارجي. بعد سنوات من العمل المتواصل والتحديات التقنية، أكمل دافنشي اللوحة أخيرا، وبداخلها قام بإخفاء رموز ورسائل سرية لا يمكن الكشف عنها بسهولة. لقد كتب قصة المرأة المجهولة التي تظهر أمامنا بابتسامة غامضة، رسمها بألوان متداخلة وظلال متقنة، ووضع براعة تفاصيل لا تصدق. ومع مرور الزمن اكتشف الناس أن الموناليزا ليست مجرد لوحة فنية، بل هي لغز يحمل العديد من الأسرار. بدأت الشائعات تنتشر، وتداول الناس قصصا عن رموز مخفية وتفسيرات غامضة للوحة. وهكذا أصبحت الموناليزا محط اهتمام العالم، حيث حاول الناس فهم رسالة دافنشي الخفية ومعرفة القصة التي يرويها لنا من خلال لوحته. توالت الآراء والتكهنات حول هوية المرأة وسبب ابتسامتها الغامضة. هل تحمل اللوحة رموزا دينية أو رموزا للحضارة القديمة؟ هل تكشف عن أسرار الجمال والروح والإلهام؟ ما هو سر اختفائها وإعادتها؟ وهل تمتلك رسالة خفية تنتظر الكشف عنها؟ قصة الموناليزا ليست مجرد قصة فنية، بل هي رحلة مليئة بالألغاز والتحديات. وإلى يومنا هذا وإلى اللحظة التي نحن فيها لا يزال لدينا الكثير لنكتشفه. عالم هذه اللوحة الأسطورية. لنبدأ، لكن قبل ذلك اشتراكك في القناة وتشجيع محتوياتها قد يساهم في دعمنا. بطبيعة الحال أترك لك حرية الاختيار. فبعد 5 قرون من رسم ليوناردو دافنشي لوحة الموناليزا، لا تزال الصورة معلقة خلف زجاج مضاد للرصاص داخل متحف اللوفر، وتجذب آلاف المتفرجين المتدافعين كل يوم. إنها اللوحة الأكثر شهرة في العالم، ومع ذلك عندما يتمكن المشاهدون من رؤية العمل الفني عن قرب، فمن المرجح أن يندهشوا من الصورة الصغيرة الخافتة لامرأة عادية ترتدي ملابس محتشمة وأردية داكنة وبدون مجوهرات. لقد قيل الكثير عن ابتسامتها ونظرتها، لكن المشاهدين ما زالوا يتساءلون عن سبب كل هذه الضجة، إلى جانب ألغاز هوية الجليسة ومظهرها الغامض. إن سبب شعبية هذا العمل الفني هو أحد ألغازه العديدة والكثيرة. على الرغم من أن العديد من الآراء حاولت تحديد سبب واحد لشهرة القطعة الفنية، إلا أن الحجج الأكثر إقناعا تصر على أنه لا يوجد تفسير واحد.
إن شهرة الموناليزا هي نتيجة العديد من العوامل المقترنة بالجاذبية المتأصلة في اللوحة. فشهرة اللوحة ساهم في تقييمها بمبالغ خيالية، فقد تجاوز سعرها حاجز $1,000,000، ومع ذلك تبقى خارج نطاق البيع بسبب تصنيفها كإرث وطني لا يمكن التفريط فيه. مع كل تفاصيلها الدقيقة وأسرارها العميقة، فإن الموناليزا تظل قصة فنية مدهشة تحمل في طياتها جمالا يتحدى الزمن وأسرارا تثير الفضول والإعجاب. لا شك أن الموناليزا لوحة راقية جدا، فقد أثارت اهتمام معاصري دافنشي، حيث قاموا بتقليد وضعية 3 أرباع الجديدة. وفي هذا الصدد أشاد الكاتب جورجيو فاساري لاحقا بقدرة ليوناردو على تقليد الطبيعة عن كثب. في الواقع الموناليزا هي صورة واقعية للغاية، يظهر الوجه المنحوت بلطف الموضوع، فقد تعامل ليوناردو الماهر مع سفوماتو، وهي تقنية فنية تستخدم تدرجات دقيقة من الضوء والظل لنموذج الشكل، وتظهر فهمه للجمجمة تحت الجلد. يكشف الحجاب المطلي بدقة، والضفائر المصقولة بدقة كذلك، والعرض الدقيق للنسيج المطوي عن ملاحظات ليوناردو المدروسة وصبره الذي لا ينضب. وعلى الرغم من أن النظرة الجالسة الثابتة وابتسامتها المقيدة لم تعتبر غامضة حتى القرن ال19، إلا أن المشاهدين اليوم يمكنهم تقدير تعبيرها الملتبس. رسم ليوناردو شخصية معقدة تشبه إلى حد كبير الإنسان المعقد، ومع ذلك يشير العديد من العلماء إلى أن الجودة الممتازة للوحة الموناليزا لم تكن كافية في حد ذاتها لجعل اللوحة مشهورة، فهناك العديد من اللوحات الجيدة والمعروضة على مستوى العالم. فهناك إذن معطى آخر مهم، وهو أن الأحداث الخارجية ساهمت بشكل كبير في شهرة العمل الفني. فتواجد اللوحة في متحف اللوفر هو أحد المتاحف الأكثر زيارة في العالم، وهو عامل مهم أضاف شهرة أخرى إلى مكانة الموناليزا. وصلت إلى متحف اللوفر بطريقة غير مباشرة، بداية بفرانسيس الأول ملك فرنسا، الذي قضى ليوناردو في بلاطه السنوات الأخيرة من حياته. أصبحت اللوحة جزءا من المجموعة الملكية، ولقرون بعد ذلك ظلت اللوحة منعزلة في القصور الفرنسية حتى جاءت الثورة الفرنسية وأظهرتها للعموم في مطلع القرن ال19 بمتحف اللوفر، مما أدخلها عالم الشهرة والاعتراف الرسمي. وسرعان ما أصبحت هوية جليسة الصورة أكثر إثارة للاهتمام، على الرغم من أن العديد من العلماء يعتقدون أن اللوحة تصور ليزا غيرارديني، زوجة التاجر الفلورنسي فرانشيسكو ديل جيوكوندو، إلا أنه لا توجد وثائق تؤكد ذلك من فرانشيسكو، ولم يتم التعرف على الحاضنة بشكل قاطع، وهكذا أعطت الهوية المجهولة الشكل لأي وصف أراد الناس أن يصنعوه لها. وفي الفترة الرومانسية وفي القرن ال19 تحولت ربة المنزل الفلورنسية البسيطة التي ربما تم تصويرها إلى فاتنة غامضة. وصفها الكاتب الفرنسي تيوفيل غوتيه بأنها كائن غريب، نظرتها تبشر بمتع مجهولة، بينما ذهب آخرون إلى وصف شفتيها الغاضرة وابتسامتها الساحرة. وذهب المؤلف الإنجليزي والتر باتر إلى حد وصفها بمصاصة الدماء التي ماتت عدة مرات وتعلمت أسرار القبر. لا يزال الغموض الذي أحاط بالموناليزا في القرن ال19 يحدد هوية اللوحة ويثير التكهنات. وفي الوقت نفسه يؤكد تفوق أسطورة القرن ال19 أيضا لدافنشي باعتباره عبقريا. طوال القرون التي تلت وفاته كان يحظى باحترام كبير، ولكن ليس أكثر من معاصريه المقربين مايكل أنجلو ورافائيل. ومع ذلك لاحظ بعض العلماء
أنه مع تزايد الاهتمام بعصر النهضة في القرن التاسع عشر أصبح ليوناردو دافنشي أكثر شعبية، ليس فقط كرسام متميز ولكن أيضا كعالم ومخترع عظيم. كانت تصميماته تصور الاختراعات المعاصرة. تم نشر العديد من اختراعاته المزعومة في وقت لاحق، وأصبح ينظر إلى مساهمته في العلوم والهندسة المعمارية على أنها صغيرة، لكن أسطورة ليوناردو باعتباره عبقريا استمرت حتى القرن الحادي والعشرين، مما ساهم في شعبية الموناليزا. أثار كتاب القرن التاسع عشر الاهتمام بلوحة الموناليزا أكثر من أي وقت مضى، لكن سرقة اللوحة عام 1911 والضجة الإعلامية التي تلت ذلك جلبت اهتماما عالميا للوحة. عندما ظهرت أخبار الجريمة في 22 غشت من ذلك العام أحدثت ضجة كبيرة على الفور. توافد الناس على متحف اللوفر لإلقاء نظرة فاحصة على المساحة الفارغة التي كانت اللوحة معلقة فيها. ذات يوم اختفت الموناليزا من مكانها العتيق، ولم يتبقى منها سوى ذكرياتها في الأذهان. بدأت الشكوك تتعالى والأسئلة تتكاثر. من أين جاء اللص؟ من أين جاء السارق؟ وكيف نجح في اختراق حراسة اللوحة؟ وأهم من ذلك ما هي أهدافه الحقيقية؟ وكانت تلك السرقة سببا مباشرا في استقالة مدير المتحف، وانتشرت اتهامات بالخدعة في الصحف، وتم القبض على بابلو بيكاسو كمشتبه به ليبرأ فيما بعد. تفشت أنباء عن وجود تجارة سوداء تتاجر بأعمال فنية مسروقة، والاشتباه في أن الموناليزا قد تكون واحدة من تلك الأعمال. وفي ذلك الوقت أصبحت الموناليزا ليست مجرد لوحة فنية، بل رمزا للجوانب المظلمة والسرية في عالم الفن والثقافة. وبعد عامين تم العثور على اللوحة في إيطاليا بعد أن أبلغ تاجر أعمال فنية في فلورنسا السلطات المحلية بأن رجلا اتصل به بخصوص بيعها. كان الرجل هو فينسينزو بيروجيا، وهو مهاجر إيطالي إلى فرنسا. عمل لفترة وجيزة في متحف اللوفر لتركيب الزجاج على مجموعة مختارة من اللوحات، بما في ذلك لوحة الموناليزا. أخذ هو وعاملان آخران صورة من الحائط واختبأوا بها في خزانة طوال الليل، ثم هربوا بها في الصباح نظرا لعدم تمكنه من بيع اللوحة بسبب اهتمام وسائل الإعلام. قام بيروجيا بإخفائها في الجزء السفلي من صندوق السيارة حتى تم القبض عليه. تمت محاكمته وإدانته وسجنه بتهمة السرقة. وبعد ذلك أصبح العديد من الفرنسيين يعتبرون هذا العمل بمثابة كنز وطني فقدوه واستعادوه. من المؤكد أن لوحة الموناليزا أصبحت أكثر شهرة بعد السرقة، وزادتها السرقة شهرة في مختلف ربوع العالم. لكن الحرب العالمية الأولى سرعان ما استحوذت على الكثير من اهتمام العالم. وفي سياق آخر أشار بعض المهتمين بأن تشويه مارسيل دوشامب المرح لنسخة البطاقة البريدية في عام 1913 عاد الانتباه إلى الموناليزا، وبدأ اتجاها من شأنه أن يجعل اللوحة واحدة من أكثر اللوحات شهرة في العالم من جديد. فقد قام دوشامب برسم لحية وشارب على وجه السيدة، وأضاف عبارة مبتذلة بالفرنسية في أسفل اللوحة. فجر هذا الفعل غير المحترم فضيحة صغيرة أخرى، وأدرك فنانون ماكرون آخرون أن مثل هذه الحماقة ستجذب الانتباه إليهم ولعقود من الزمن. وحذا فنانون آخرون حذوهم، وأبرزهم أندي وارهول، بينما قام آخرون بالتلاعب بنسخ الموناليزا. وزاد رسام الكاريكاتير والإعلانات من تضخيمها على مر العقود. ومع تطور التكنولوجيا الحديثة تم إعادة إنتاج اللوحة إلى نسخ كثيرة، وتم التلاعب بها أحيانا حتى أصبح وجه الجليسة واحدا من أكثر الوجوه شهرة في العالم، حتى بالنسبة لأولئك الذين لم يكن لديهم اهتمام كبير بالفن. سبب آخر زاد في شهرتها هو أن نقل اللوحة
إلى الولايات المتحدة الأمريكية عام 1963 وإلى اليابان عام 1974 ساهم في رفعها إلى مرتبة المشاهير. سافرت لوحة الموناليزا إلى أمريكا فيما لا يقل عن مقصورة من الدرجة الأولى على مثل سفينة عابرة للمحيطات، واجتذبت حوالي 40 ألف شخص يوميا إلى متحف متروبوليتان في مدينة نيويورك والمعرض الوطني للفنون في واشنطن العاصمة أثناء عرض الصورة، حيث أقامت لمدة 6 أسابيع. كما استقبلت حشود كبيرة الصورة في اليابان بعد حوالي 10 سنوات من ذلك، أي في سنة 1974. علاوة على ذلك، ونظرا لأن السفر أصبح منخفض التكلفة بشكل متزايد منذ أواخر القرن العشرين، فقد تمكن العديد من الأفراد من زيارة باريس وزيادة شهرة اللوحة. على الرغم من أن الموناليزا هي بلا شك فن جيد وفن راقي، إلا أنه لا يوجد سبب واحد لشهرتها، بل إن عشرات الأسباب، بدءا من وصولها بالصدفة إلى متحف اللوفر، إلى صناعة الأساطير في القرن التاسع عشر، إلى النسخ التي لا نهاية لها في القرنين العشرين والحادي والعشرين، هي التي عملت جميعها جنبا إلى جنب مع الجاذبية المتأصلة في اللوحة لجعل لوحة الموناليزا لوحة العالم بامتياز، اللوحة الأكثر شهرة على الإطلاق. ولكن السر الحقيقي لم يكشف بعد، فقد يكون ليوناردو دافنشي أخفى أعمق أسراره في الموناليزا، في انتظار محقق ما يكتشفها لمرة أخرى. انتهت الحلقة، لا تبخلوا علينا بالاشتراك في القناة. إلى اللقاء في فرصة أخرى بحول الله.